بون السلام عليكم. سمحوا لي بزاف صراحة على هاد لو روطار، لأنني كنت معول باش ندير لكم ديجا لكم راني ندير هاد الموضوع هذا ديال لا برودكسيون إكريت قبل، ولكن لظروف ما، الظروف العملية كذلك ما استطعتش باش نديرها. بون أنا غادي نحاول نرجع تاني باش نكمل معكم هاد الموضوع ديال لا برودكسيون إكريت، حتى في التحضير ديالو خدا ليا شوية ديال الوقت لأنه مساهلش، لأنه الموضوع لي شوية ما نقولش صعيب، ولكن ما نقولش ساهل او ميم طون، انه ما بين وبين. داكشي علاش خديت شويه الوقت ديالي كذلك باش انني نقدر نوجد، رغم غيبقى لنا غادي انني غادي بقى لي الجزء الثالث ربما، اللي هو غيكون فيه تحرير المواضيع ومناقشه ديال المواضيع. Bon, déjà le mode de production écrite en général, comme je viens de vous expliquer d'avance, comme la production الكتابي أو الإنتاج الكتابي أو الإنتاج التعبير الى اخره كنعبرو به. وطرقت للموضوع كذلك هنايا على انه عندنا ليكسبرسيون كريت اللي هو التعبير الكتابي، وعندنا ليكسبرسيون اورال اللي هو التعبير الشفوي اللي هو الحوار لا كومونيكاسيون، وهو اغلبيتكم كنقلبوا على هاد لا بارتي هادي، وهادي حتى هي ان شاء الله غادي نرجع لهاد لا بارتي هادي ديال لا كومونيكاسيون بوغ لا ديتايي افيك فو ابري. ان توكا كما قلنا لا برودكسيون كريت هو عباره عن واحد المنتوج كتابي اللي كنتعلمو من خلال المدة ديال السنوات ديال الدراسة اللي قضيناها حتى فين وصلنا. هذا داك الشيء اللي قريناه في اللغة الفرنسية، اما من دوني فاش كنوصلو كيعطيونا باش نديرو واحد لا برودكسيون كريت، يعني كيختبروا اننا داك لو شون ليكسيكال ديالنا اللي كنا كنقراو بهذاك الشيء، واش فريمون جمعنا شي فوكابيلار ولا ما جمعناش، وكيفاش غيتم التوظيف ديالو. في الاول كنا هضرنا ديجا على برودكسيون كريت، شرحت لكم شنو هي لا برودكسيون كريت، عطيتكم بعض كما يقال بعض الشروحات تفصيليه على هذا لو تيرم هذا. النصوص اللي يمكن لنا يكونوا عندنا في هاد لا برودكسيون كريت اللي هما هادو. كما كتشوفوا عندنا النص الحجاجي، النص الشرحي والنص الحكائي والوصفي، وهادشي تا هو غادي نرجع ليه. من بعد عطيتكم كيلكو استيوس، واحد خمسة النقاط الأساسية كيفاش يمكن لنا نتعاملوا مع الموضوع الإنشائي. دابا غادي نجي باش نكمل هذا الموضوع هذا. أول حاجة نبغي نتكلم عليها في هذا الجزء الثاني من لا برودكسيون كريت، غادي نسوجي كما كتشوفوا انا كنت موجد واحد لو سوجي، ولكن غنخليو هاد لا ديسكوسيون ديال لو سوجي ابري. غنجيو دابا الوضعيه ديال النصوص او لا تيبولوجي دي تكست. من قبل كنا هضرنا على لو تكست ناراتيف، لو تكست ارغيومونطاتيف، لو تكست اكسبليكاتيف. هادشي غادي نرجع دابا باش نديطاييه معكم هنايا. كما كتشوفوا هنايا عندنا لا تيبولوجي دي تكست، يعني نوعيه النصوص. هنا انشاء اللي غنكتبو غتكون متعلقة بأحد النصوص اللي عندنا، لا أقل ولا أكثر. لذا غادي نبدا بأول نص أو نوعية النص اللي هي النص الحكائي. وكنعرفوا شنو هو النص الحكائي. النص الحكائي هو عبارة عن حكي، أننا كنكتب واحد النص كنحكيو فيه سواء واحد القصة ديالنا حنا شخصيا أو ديال ناس أخرين، او لا تجي قصه ديال شي حاجه، او لا شتي شي ان ايفينمون، ولا ان كونت روندو، ولا شي قصه شتيها ولا شتيها ولا تفرجتي فيها ربما الى اخره. هنايا كتجي باش تحكي لينا، وهادشي كنديروه بيناتنا حنايا. العلم انه هادشي كاع كنديروه حنا بيناتنا، ربما ما تناخدوش بعين الاعتبار، ما كردوش ليه البال. نورمالمون هادشي راه كنعيشوه، ان كاع هادشي راه كنقراو او ميم طون بحال هادشي في لا برودكسيون écrite راه سي ان فيكو. quand on parle d'un vécu, c'est quelque chose qu'on le vit dans notre vie quotidienne. Vous voyez, ça c'est de 1. De 2, c'est que le texte narratif est un texte dont on raconte. هو عبارة عن نص اللي فيه كنحكيو سواء قصص des histoires، سواء لا نوتر، إما سواء انها تكون ديالنا، سواء انها لأشخاص آخرين. عندنا le texte argumentatif. Le texte argumentatif, je suis désolé. Le texte argumentatif هو النص الحجاجي. ملي كنهضرو على النص الحجاجي يعني نص خصنا نعطيو فيه براهين. مثلا كتكون تهضر انت وصاحبك ولا انت وصاحبتك، كتجي كتقول ليها مثلا علاش ما درتيش لي هاد الحاجه، او علاش ما جبتيش لي هاد الحاجه. انت
ملي سولتي ولا انت ملي سولتي السؤال راك كتنتظر منه انه هو يعطيك واحد البراهين علاش ما دارش هذيك الحاجه. هكاك بعض النصوص فهي نصوص حجاجيه او برهانيه، يعني كنبرهنوا فيها علاش. سواء أننا مثلا ناخذ على سبيل المثال الموضوع ديال الاعدام. كاينين الناس اللي كيقولوا حنا مع الاعدام، وكاينين الناس كيقولوا حنا ضد الاعدام. هاد الناس اللي كيقولوا مع الاعدام خصهم يعطيونا حجج علاش هما مع الاعدام، والناس اللي كيقولوا حنا ضد الاعدام خصهم يقولوا لنا علاش حنا ضد الاعدام. مثلا القصه ديال اونتيغون. اونتيغون حتى هي كاينين الناس اللي كيقول لك لا اونتيغون ما كانش عليها دير داكشي لعمها، انا elle ne doit pas vraiment se révolter contre lui, elle ne doit pas vraiment faire. Sauf qu'il y a une autre élite, une autre ou une autre qui dit que là, vraiment ce qu'il avait fait, il était vraiment correct, c'est-à-dire il était bon et bien dans le bon sens. يعني هنايا خاص هاد الناس اللي يقولون ايه ولا لا خصهم يعطيونا حجج، خصهم يحجوا لنا هادشي اللي كيقولوا. لذا النص الحجاجي هو عبارة عن نص اللي فيه كنعطيو حجج بوغ كونفانكر، باش نقنعو ملي غادي نجاوبك على واحد الحاجة وغنبرهن لك اذا لا باش نقنعك. Une autre personne ou d'autres personnes, soit pour être avec le sujet entamé, soit أننا باش نكونوا مع هذاك الموضوع اللي تناقشناه كما قلت دابا بالنسبة لداني جوردان كونداني أو بالنسبة لأنتيغون، أو لا أننا pour être contre la chose en question، ولا نكونوا ضد ديك الحاجة، سواء أنني معها أو ضدها إلا خصني نبرهن علاش. كيجينا ثاني النص الشرحي. النص الشرحي هو عبارة كنشرحو فيه، كنكتب واحد النص وكنحاول نشرح فيه واحد لو تيرم اولا واحد لو فينومين، واحد بتيتر هو كومون ديراج لا شي حاجه اللي ربما ما مفهوماش. باغ اكزومبل نقدروا نعطيو مثال بسيط مثلا دانييرمون il y a un sujet qui a été entamé، واحد الموضوع اللي كان اخيرا كيتداول بزاف في المواقع الاجتماعيه، هو مشكل ديال تعويم الدرهم. هذا المشكل هذا هنايا خاص الناس السيده ولا السيده اللي غادي يديروا لنا الشرح غادي يشرحوا لنا شنو هو تعويم الدرهم، لانه هو داستان تيرم اللي هو ايكونوميك. لا بلوبار دي جون sauf الناس اللي قارين ليكونومي ils peuvent comprendre ça، mais بالنسبه للناس اللي ما قارينش ليكونومي ils auront vraiment beaucoup de difficultés à comprendre le terme. هنايا pour qu'on puisse vraiment expliquer هذا le terme هذا لا خاصنا نديرو ان تكست اكسبليكاتيف، يعني نشرحو فيه شنو هو تعويم الدرهم واش كيصلح وشنو هو. كيبقى لنا النص الاخر وهو لو تكست اكسبليكاتيف، النص الوصفي ديسكريبتيف باردون، وهو النص ديسكريبتيف بور ديكرير، سي لو فيرب ديكرير، تكتب دي او اس سي ار اي ار، décrire quelque chose. décris-moi ça. Par exemple, sauf lié à la j'ai dernièrement j'ai voyagé par exemple à Paris, décris-moi l'entourage où vous étiez, la ville, les gens, et là c'est une description. Et la description aussi se divise, qu'il y a une description physique et une description morale. Ça on revient après pour discuter ça. هادو هما الأربعة النصوص اللي الأغلبية كتعطاو فيهم المواضيع. أغلبية كيتخدم على الاعتبار لو ناراتيف و لارغومونطاسيون. ليكسبليكاسيون لا ديسكريبسيون قلال ما كيتعطاوش بزاف، ولكن لارغومونطاسيون و لا ناراسيون هما اللي فيهم بزاف. علاش؟ لأن أغلبية ديال لي رومون اللي عندنا في السيزيام و في الباك ce sont des textes et des romans qui sont à thèse, c'est-à-dire عندهم واحد الموضوع entamé avec nous. En plus que ça, c'est que انهم فيهم بعض الحكي، نصوص حكائيه اللي هاد الارغومونطاسيون ولا الحكي مهمين بزاف واللي هما كيتستعملوا بزاف. دابا غادي نجيو لواحد النقطه هي اللي شويه مهمه. ملي كنهضر على الموضوع الانشائي كنهضر على واحد الحاجه سميتها الروابط المنطقيه او لي ليان لوجيك. لا plupart d'entre vous اللي كنهضروا اليوم على plutôt quand on parle vraiment de liens logiques, c'est du comment dire, c'est un monstre pour eux, c'est normal. ملي كنهضروا شنو هما الروابط المنطقيه، كيفاش شنو هي رابط منطقي، كيفاش غنربط بيناتهم، علاش كيصلح، كيفاش الى اخره. Plusieurs questions qui se posent par rapport à ça. Ça je suis totalement d'accord avec vous et je comprends. Mais ça n'empêche pas qu'on doit avoir vraiment une bonne explication. Je disais pas que les profs ne font pas leur travail comme il faut, ça je n'oserais jamais à le dire. Du coup, peut-être qu'ils sont chargés par le manuel et qu'ils sont poursuivis par
vraiment des heures et des heures qui sont limitées. C'est tout à fait normal qu'ils ne peuvent pas vraiment aller au fond, vraiment, pour vous expliquer les choses en détail, des détails. Mais j'en profite vraiment l'occasion pour l'entamer avec vous et en même temps pour le parler. Et ça aussi, on va le revoir aussi de la base. Après, la base, je vais recommencer encore des cours de la base اللي غيكونوا فيهم جميع نحاول نحل فيهم كاع المشاكل اللي عند اي واحد باغي يتعلم الفرنسيه من لو ديبي حتى الاخر. ان توكا revenons à nos moutons. رجع للروابط المنطقيه. الروابط المنطقيه هما عباره عن ادوات كنستعملوهم باش كنجمعوا ما بين الجمل او ما بين الافكار. حتى في دارجتنا كنستعملوهم، وهذا الشيء الا عرفناه كان الا ردينا البال سي نورمال خصنا غير نردو البال ديالنا لحضرتنا وراه اون فا فوار فريمون كون نوتيليز دي ليا لوجيك سون لو فولوار. هادشي عادي بحال كتب الفرنسيه ا مامون دوني ملي غادي تتعلموا اللغه وغادي تعودوا تميتريزيوها سي سور اي سيرتان كو vous allez utiliser vraiment des liens logiques sans le vouloir et sans le pouvoir. Ça va devenir vraiment quelque chose de très inné avec vous, très acquise. Et vous allez apprendre vraiment l'habitude d'utiliser tranquillement, sans aucun problème et sans aucun souci. Bon, quand on parle d'un lien logique, الرابط المنطقي هو واحد الأداة أولا بحال ساروت كيجمع لينا ما بين واحد جوج الجمل أولا ما بين واحد جوج الأفكار أولا ما بين عدة أفكار. غير هو كل ليان لوجيك ولاش كيصلح. كاينين بعض لي ليان لوجيك اللي كيصلحو كنديرهم في البدايه ديال الهضره، كاين اللي كيصلحو كنديرهم في وسط الهضره، كاين اللي كيصلحو كنجمعو ما بين واحد الهضره وهضره، وكاين اللي كيصلحو باش كنساليو بها الهضره. مثلا اللي غنبغي نهضر كنهضر انا وواحد صاحبي مثلا نقول لها تشوف دابا معايا اول حاجه غادي نهضر معاك فيها راه هي هذه، ما تبقاش تعاود دير هذه وهذه وهذه، وخاصك تعرف عاوتاني انه هاد الحاجه راه اللي درتيها ها اشنو راه اشنو خاص واشنو. المهم انا ملي كنبدا نهضر وكنبدا نظن ملي كنبدا نفسر راه اون ميم طون كنستعمل لي لوجيك وكنستعمل حتى انواع النصوص. راه الا درتي هذه غادي طيح لك هذه وهذه. انا اون ميم طون كنشرح ليه و en même temps j'argumente mon point mon sujet. ها علاش الا درتي مثلا هاد الحاجه راه اشنو غادي يولي موراها وعلاش ما خصكش ديرها. vous voyez c'est tout à fait normal حتى الحياه ديالنا كنستعملوا فيها الروابط المنطقيه، غير هو ما كنردوش بالنا لهاد الطريقه هذه من جهه. كما عندنا هنايا en premier lieu, le manuel. En premier lieu, on va expliquer le terme des liens logiques. Le lien logique, à quoi sert, c'est quoi un lien logique, à quoi sert, et dans quelle situation on utilise les liens logiques. يعني في أي بلاصة في أي وقت في أي بالضبط في أي وقت يمكن نستعملوا هاد les liens logiques. C'est quoi un lien logique? Un lien logique est un moyen qui permet de lier entre deux phrases ou deux expressions. كما قلت لكم دابا هو واحد الوسيلة أو أداة ولا ساروت كيسمح لنا باش أننا نجمعو ما بين جوج الجمل أو ما بين جوج العبارات qui ont un lieu ou un point commun, qui ont un lien ou un point commun. سواء أنهما كاين واحد الرابط بيناتهم يقدر يجمعهم، سواء انه ما تقدر ما تكونش العلاقه ما بين الجمله الاولى والثانيه الا خصنا واحد الرابط المنطقي باش يجمع لنا ما بين الاولى والثانيه. et il y en a plusieurs à utiliser. كاينين صراحه بالنسبه لي لوجيك كاينين بزاف، sauf que انا فهاد l'explication je vais m'arrêter sur quelques-uns qui sont plus importants pour vous et ce que vous allez vraiment utiliser couramment. Il faut savoir quand est-ce qu'on peut les utiliser et comment. Les liens logiques se divisent en trois parties qui sont comme suit. Les liens logiques pour débuter la parole comme لبداية الكلمة يعني أو باش نبداو الهضرة ديالنا. Premièrement, en premier lieu, primo, pour débuter, pour commencer, en commençant au début. هادو كلهم تيتسموا روابط منطقية لبداية الكلام pour débuter la parole ou la communication. علاش هنا غتشوف انني درتهم بالفرنسي وهنا بالعربية باش تسهل عليكم الفهم ديالهم او لا كيفاش وقتاش تستعملوهم ولا كيفاش كيتستعملوا. تاني حاجة عندنا لي ليان لوجيك pour argumenter ou expliquer ou même
بور ناري. كاينين بعض الروابط المنطقيه اللي كنستعملوهم سواء اننا باش نحكيو باش نبرهنو او باش نشرحو، هما اللي غادي نشوفوهم دابا. Il y en a deuxièmement, en second lieu, secondo, ensuite, par la suite. Il y en a tellement beaucoup aussi comme je viens de vous expliquer. Et dernièrement, pour conclure ou pour finaliser, troisièmement, en fin de compte, enfin, finalement, pour terminer, pour conclure, ça, ce sont des expressions ou des liens logiques pour conclure plutôt notre sujet ou notre communication. Ça, c'est de 1. Là, il nous reste encore une toute dernière chose à voir. Bon, بالنسبة لي liens logiques اللي كيخصونا باش نكملو l'expression ديالنا كاينة troisièmement, en fin de compte, enfin, finalement, pour terminer, pour conclure. هادو هما العبارات ou les liens logiques باش يمكن لينا نساليو نختمو الهضره ديالنا. وباش نختمو باجمالا كيخصنا مثلا دي زيكسبرسيون ولا دي لي لوجيك باش نقدروا نربطو ما بين une expression une phrase pour le développement plutôt كنحتاجوها باش نديرو هاد on savoir par exemple à savoir pour comprendre à maintenir d'autant plus en outre autrement. Ce sont des expressions اللي كنستعملوهم في الديفلوبمون باش كنديفلوبيو العرض ديالنا او الكتابه ديالنا. هذا بالنسبه لهذا الجزء ديال لي ليان لوجيك. من بعد غادي نرجع عندكم باش انني نكمل معكم لا troisième partie ديال لا برودكسيون écrite، وهذا هو لا بارتي اللي غتكون شويه مهمه.